سلام سلام فتواتن كبرانن أما العالم تركو نشانالي بيتساب كميت خانو كل سلام እግዚአብሔር ይመስገን ቦርገኔ ሰላምዬ ንስኻትኩም እውን በብዘለኹምዎ ሰላምኩም ብዛሕ ተረክብለለይ በዓልኩም ተስፋያ እንኳዕ ድማ ናብ ቻናለይ ብሰላም መጻኹም ኔሎ ማዕንቲ ቪድዮና ዝኸውን ከዓ ከምቲ ልሙድ ዋጋ ወርቂ ካብ 14 ካራት ጀሚሩ እስካብ 24 ካራት ዘሎ ብናይ ውሽጢ ዓድና ብናይ ደገ كندين هون الزبل حبيرنا كرينا سكع فيديو فزامن نختكتاتلو بأخورة عدم نشانالي حدش تزخونكم سبسكرايب نبرا زخونكم كعاد لايك شير نابوركم نختبرتها تعني بتحتنا يلاو لايك شير نتقور لي كابد بينا مسكن كويا لما عنتي مقابيت 20 شعاتن ويكعا أبريل شو عتا يزخون زلو مكنياتهم كم معرت بتعمل لازم فرالا معرت متقاس أقداس إيو حنت بعنتي هنقرأكم إياه سنة أنا حيت إنجدي كبرات حواتي تماليسنا تراخيبنا لنا واقع ورق خلنا بناي 14 كارات هنا كنجمر مالتيو 14 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز واقع تمن بناي أمريكا دولار بثمانين شوعاتن قرشن نتبي 14 سنتيم دولار يشيط وعلزلو بناي إثيوبيا جنزب عني بعشر 13 شوعاتن ميتين يشيط وعلزلو سلازي منم قنجة إنهي مالتي وسخ أي وسخن أبزلو ويترقاقي عزنهو يا ورق جزات الصحونكم مجزأي واتقمي مش هتقن بتعمي حساريو مالتيو زي نايت ورق ترى جنزب بتشا بناي بهراو بانكيو قصيلنا نريو بعد 15 كارات يتخون بعد 15 كارات بناي أمريكا دولار زوز واقع بناي بهراو بانكي نايتا ترى جنزب نايت ورق ترى جنزب بتشا بتيس عن 3.7 دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعني بعشر 14 شو عتني تنيو كشيت وعيل زلو قصيلنا نريو بعد 16 كارات يتخون بعد 16 كارات بايزوي نايت ورق نزهنا تيزا أكليون نحرع لكمني مالتهم حزي ورق كبهال كله بعد 10 كارات الناس 4 كارات تبهاي لني وعلى قلت كله لني وعلى برسنت ورق تحسني هو نعم بعد 4 كارات 100% وري ورق يو 10 كارات كان تيزا أكل ورق نزهنا لو تيزا أكل كان يكالب بعد نجر يحوس انتينا نيتورك نزلنا 3.7% ياو 3% ورق نزلنا أيو 4% دمو كالا عينت معدنات حاويس كأيز السرح بخمزي ملكو كارات زقلت مالتيو سلازي بعد 10 كارات بناي أمريكا دولار بتسعة شعات الندبي 0.8 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعني بعشر 15 شعات 100 نيو كشيت وعيل زلو مالتيو دقع بيتوي معري لازلنا نريو بعد 10 كارات يكون بعد 10 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواقع بناي أمريكا دولار ب260 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا كنزب كعني بعشر 600 نيو كشيت وعيل زلو زي تيدا نيتا ورقي ترى جنزب بتشانا بتشايو مالتيو بمقصال نريو مبزحتنا نفوتو عينة كارات ورقي بعد 10 كاراتيو بتعمل بزح سوز فوتو ولا ني قلبت كوني خيل ولا جنزب نزرخو دمو خمس تري ولا مع عينة السراحة غير كاز سراحيو سلازي بعد 10 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواقع نحنت جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب110 ندبي 4 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعني بعشر 600 نيو إنها تشيت أو علنيو مالتيو دقع بيتوي معري قصيلنا نريو ك10 كارات قصيلنا بعد 10 كاراتيو حزي ك10 من يلسيلنا 10 كاراتيو كن بزح زغزاسه زفاتون زغزون 10 كاراتيو مالتيو 10 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواقع نحنت جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب110 ندبي 7 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعني ب10 600 كشيت وعيل اللون ولكم رقع بيتوي معريك أزئلنا نريو بعل 10 كارات يكون
بعل 10 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوج أواقع نحن جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب124 نتبي 9 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعني ب10 تشعة الشحن 600 نيو كشيت وعيلو زلو مالتيو قصيلنا نريو درجة إثيوبيا حابش أفريقيا بتشازي خناس من العالم بفلاي دما ناي وجه هاجرات زفوتو عينة ورقي مبزحتو كان 185% زفوتو عينة ورقي 21 كاراتيو بفلاي نحنا دما نناي أنجت كساد هابلنا نقلبت ببز حساب تقومو 21 كارات بناي أمريكا دولار بناي بهراو بانك زوج أواقع نحن تجرام ورقي ب230.10 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب عني ب20,630 قرشن أيو كشهدو وعيل زلون لكم دقع بيت وي معري قتيلنا نريخ عني بعل 20 كارات يكخون 20 كارات كندين هو تلكمني من مقا نزفر على عينة نقونجنا ديون بچا نزفر على عينة جيز أي تأمله كنت ما مزحت أسهل ني إنفستمنت ويكعن قرش مقامد يوزد تأمله سلازي نيزي واقع بناي أمريكا دولار بهراو بانك زوج واقع نحن جرام ورقي بتيس عن حدل نتوي 3 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعام مالتيو سوري لك عبيت وي معري بعد 20 كارات بناي أمريكا دولار ب141 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعني ب21,600 نيو كشهد أو عيل زلو بهراو بانكي قتيلنا نريو بعد 23 كارات يكخون 23 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوج أواقع تمن نحن جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب134.9 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعني ب22,680 قرشن كشيت وعيلو نيو مالتيو كبرات حواتي أمج رشان ريو بعد 24 كارات ويكعا بعد حدا وقعيت يفهل نيزي واقع بناي أمريكا دولار بهراو بانكي زوزوهن نحن تقران ورقي بناي أمريكا دولار ب149 نتبي 9 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعني ب23 شحن ب23 500 نيو كشهد أو عيل زلو انجدي 24 كارات كندي زأكل برسنت ناي ورقي نزهنا ألون دحر رأينا 9 زي مالت 100% مالتيو نزه ورقي أنا بيتساب نيرو محنتي واقع ورق زنبرة بناي بهراو بانكي كم سيمثل نيرو ياو بناي جلي صعدمو زي نورمال ورق أيارنا نزلكمني إني نحنت جرام بشدشاش عزل الحزون بر دمو ناي كسار ناي وجه ناي دبي مالتيو كاوشو منتس كاوت شعات ميتيام زي سرحوه زي أكتم عدوايو زي شدشاش حنا بتشعات ميت شو منت ميت زلكم مالتيو أتي نورمال كعسة 4 كارات جميل نجاركم جد بإثيوبيا درجة بناي بهراو بانكي زوج واقعيو بناي ورق أزريا كيرز لكم نجار تليو حسابيتهم كومنت صحفيهم سكع فيديو فزامن استخداتكم ني كابلبي إن مسكنكم إياه كبرات حواتي إن نيلو مع التبليزيات مثل نيراس السنايو بدعم يسوتكم من زهوركم من كبرات حواتي باي باي